هلا كومه. هل انت ساجك شادو؟ وينك؟ والله شوي طالع. كم يبالك عشان توصل؟ يبالي شوي وقت. تدري كيف؟ ادخل انت، الباب اوريدي مفتوح وانا بوصل ان شاء الله. اوكي. اقول له شو مشغل انت؟ مشغل اغنية من اغاني مايكل جاكسون اللي هي اسمها بيلي جين. شو اسمها؟ يبلع الجني؟ بلع جني ان شاء الله. اسمها بيلي جين، مو بلع جني. جني بلعني؟ انت مع قوة الدارك هادو على بعضك جني. مسجل مليان طيبين، خليني اشوفه كيف. خله شو تسوي؟ بتخربه. زين خلاص. خلك انا. اعطاه مايكل جاكسون. تحب لعبتها سيجا جينيسيس؟ نعم، كانت من احلى الالعاب. بس بالصراحة بتكون شيء خرافي لو انها نزلت على سوبر نينتندو. منو يهتم في نينتندو الحين؟ ترى نحن في حلقة رئيسية مو في كارتج كومبات. المهم دام نحن بدينا الحين خلينا نبدا نراجع العاب مايكل جاكسون. توكل على الله. مايكل جاكسون، من منا ما يعرف ملك البوب الراحل؟ المهم اسم المغني الكامل هو مايكل جوزيف جاكسون. هالمغني حط بصمة كبيرة في عالم الموسيقى ودخل موسوعة جينيس القياسية، والبوماته حققت مبيعات خيالية جدا. والمذهل بالموضوع ان اغانيه ما زالت تسمع الين يومنا هذا. عموما نحن هني ما بنركز على مسيرته لأنها معروفة، بس بنذكر دوره في عالم الألعاب. هو ساهم في تلحين بعض الألحان بسونيك 3 وهم كرنفال نايت وآيس كاب ولانش بيس ولحن النهاية. بس هالألحان انشلت من كوليكشن نسخة البي سي. عموما ما زالت هالألحان خالدة بالذكرى. الحين خل نتكلم عن ألعابه. طبعا نزلت ألعاب طفيفة لمايكل جاكسون، بس نحن هني بنركز على الألعاب المعروفة واللي يتذكرها الكل. الألعاب الأخيرة اللي كانوا مجرد ألعاب موسيقى بيكونون خارج الحسبة لأنهم مش ألعاب هاردكورية. المهم خلنا نبدأ. لحظة. ليش انا مستر بيك؟ ليش انا مايكل؟ ميته يلا خراج الالعاب يلا.
نسخة السيجا جينيسيس نزلت في سنة 1990 مع نسخة الماستر سيستم. طبعا نسخة الماستر سيستم أقل جودة منها بوايد، وبالتالي ما راح نتكلم عنها هني بشكل رئيسي. من بيلعب أصلا هالنسخة دام أوريدي في نسخة أحسن. المهم بالنسبة للنسخة الأصلية فهي من تطوير سيجا نفسها، وتعتبر تقريبا من أوائل الألعاب على الجينيسيس. وعن نفسنا هاللعبة كانت من أوائل الألعاب اللي لعبناها، ووقتها مايكل جاكسون كان ساحر العالم بأغانيه، فشي طبيعي أن اللعبة بتحصل شعبية جدا ضخمة، وخصوصا لو تتكلم عن ساوند تراك يعتبر من أحلى الساوند تراكات على جهاز الجينيسيس. للعلم اللعبة مبنية على فيلم سينمائي قصير اللي اسمه مون وولكر، لأن فيه قصة وأشياء خيالية مش موجودة بالواقع، وفعليا هالفيلم هو الأنسب إنهم يسوون لعبة عليه. رغم ذلك حطوا مراحل من ألبوم تريلر عشان يزيدون من عمر اللعبة، وما أشوف شيء غلط بهالشي. المهم أنت يوم تبدأ اللعبة بتشوف مايكل يفر العملة داخل ماكينة جيت بوكس، وتبدأ أغنية سموث كريمينال. هني بدأ الحماس الكبير يوم العالم سمعوا هالأغنية. بالنسبة لأسلوب اللعبة نوعها أكشن استكشافي مع القفز على المنصات. يا أخي عطشان. تري يلا. شو بلاك؟ شو استوى؟ مايكل يقدر هني يطلق غبار النجوم على الأعداء، والحركات الانيميشن اللي يسويها مبنية على رقصاته. بالنسبة للتحكم سي القفز، بي عشان تطلق غبار، اي عشان دوران، وإذا هديت الزر بيفرق بعض الأعداء وبترجع. لكن إذا تميت ضاغط طول الوقت بدون ما تهدى، مايكل بيصف الأعداء متواجدين على الشاشة وبيرقصهم لفترة طفيفة وبيقضي عليهم. على فكرة هذا حنا بالرقص، نحن ترانا مو بالرقص محترفين. هارد لك حق اللي يتوقع انه بنرقص نفس مايكل جاكسون، صعب على هالكتلة. أقول اسكت خلينا نكمل مراجعة يلا. هذه من أحلى الحركات باللعبة، بس مشكلتها إنها وايد تاخذ من طاقتك، هي تاخذ النص. هم بعد حطوا حركات نفس مشية المون وولكر، وطريقة تنفيذها بالضغط على الزر البي أثناء ما تكون ضاغط قدام بالديباد. مايكل بيسوي مشية المون وولكر الشهيرة، هي ما لها هدف بس إضافة ظريفة، وتقدر بعد تتزحلق على المسكة مال السلالم وتطير الأعداء. مهمة مايكل باللعبة إنه ينقذ كل الأطفال المختطفين والمدرسين. كل ما تنقذ واحد بيزود لك طاقتك. هم بالعادة يكونون في أماكن مكشوفة، ومرات في أماكن مخفية نفس الدرايش ودبات السيارة. من الحمار اللي بيخش يال في دبات السيارة. أوكي نعرف إنهم حرامي وهمج، بس هم بدرجة إنهم يخشون ياها في دبات السيارة. بالنسبة للمراحل، طبعا كل مرحلة مقتبسة من الفيديو كليب لأغاني، والألبوم الموسيقي للعبة مقتبس من ألبوم تريلر وألبوم باد. المرحلة الأولى من فيديو كليب سموث كريمينال من ألبوم باد. المرحلة الثانية
من فيديو كليب بيدت من ألبوم ثريلر. المرحلة الثالثة من فيديو كليب ثريلر، لكنهم بدلوها بأغنية Another Part of Me من ألبوم باد. وكان المفروض يحطون أغنية ثريلر، لكنهم ما قدروا يسوونها بسبب مشاكل الترخيص. المثير للاهتمام ان بعض النسخ فيهم أغنية ثريلر يوم ترقص الزومبيز، وبعضهم ما فيهم. لكن في نسخة ثالثة قبل هذيل، وهي نسخة البروبوتايب، وهي عبارة عن النسخة المكنسلة واللي فيها أغنية ثريلر بمرحلة كاملة حتى مع ترقيص الزومبيز. بس هالنسخة فيها مشاكل تقنية بسيطة. بصراحة يا ريتهم حطوها بدال بارت اوف مي، ولو ان الاغنيتين ممتازتين. بالنسبة للمرحلة الرابعة، هي مش مأخوذة من اي فيديو كليب، ومحطين فيها اغنية بيلي جين من ألبوم ثريلر. اما المرحلة الاخيرة فهي الاخرى مش مأخوذة من فيديو كليب، ومحطين اغنية باد، وهي طبعا اغنية الألبوم الرئيسية. طبعا ما يحتاج نقول ان الساوند تراك باللعبة اسطوري اسطوري اسطوري، يعني عادي تسمعه رغم وجود النسخة الأصلية بالألبومات، وتعتبر من أقوى الألعاب بالساوند تراك. خلينا نتكلم عن الأعداء. هم بالعادة يكون لصوص وقطاع طرق وزومبيز، وجنود الشيء الرئيسي باللعبة مستر بيج. مش مستر بيج اللي في آرت اوف فايتنج على فكرة. المهم في حيوانات نفس الكلاب والعناكب. خلينا نتكلم عن أفضل حركة باللعبة. في مذنب يطلع فجأة، وإذا لمسته مايكل بيتحول لمايكل جاكسون، يقدر يطلق ليزر وقنابل بكل مكان، وما بتتعور نهائيا. لكنك ما بتقدر تنقذ الأطفال، بس بالمقابل أماكنهم بتبين بشكل مخفي لأن هالتحول مؤقت. خلينا نتكلم عن الرؤساء. بعد ما تنقذ الأطفال كلهم بيطلع قرد شمبانزي وبيلبس على كتفك وبيدلك لمكان الرئيس. انت اللي عليك انك تتبع اشارته. بعد ما توصل لنقطة الرئيس بيطلع مستر بيج وبيقول لك اوه ما بتقدر تمسكني، يعني ليش بتعب عمرك وماشي صوبي، خلاص اشد بعيد. المهم انت بتواجه موجات من الاعداء العاديين، وانت تقدر تغلبهم بالطريقة اللي تناسبك، اما بالهجوم الاعتيادي او انك ترقصهم. الخيار لك. ورؤساء بشكل عام مجرد موجات من الاعداء، بس في المرحلة الأخيرة أنت بتتحول لمايكل جاكسون إجبارياً، وتشتري كل الأعداء وتدمر قاعدة مستر بيج. وبعدين تدخل المواجهة الأخيرة يوم يحاول يشرد، ومايكل هني يتحول مركبة فضائية عشان يقضي عليه. هني اللعبة تجي بأسلوب مختلف تماماً. ما أدري إذا أنا ألعب ستار فوكس ولا مايكل جاكسون. المهم أنت لازم تطلق عليه، ولازم تصويبك يكون دقيق. مع مرور الوقت بتقدر تغلبه وبتخلص اللعبة. خلينا نتكلم عن سلبياتها. انقاذ الأطفال يكون مزعج أحياناً إذا أنت فوت باب الغلط، وبتضطر تلف المرحلة للمرة الثانية. عاد من كبر المراحل الزايدة ترى مو بهالضخامة. هدي ما علينا. العيب الثاني إنك إذا لمس مستر بيج يوم يطلع بينقص وايد من طاقتك، وهذا شيء غير منطقي. وانت ليش تصير عنده اصلا؟ واضح انك ما بتقدر تمسكها من اولها. طيب هذا بس نقد بناء. نقد بناء على اساس انه بينزل جزء جديد. تدري كيف؟ خلينا نختم ونفك عمر من الحشة هذه. المهم مون وولكر بشكل عام لعبة ممتازة ومميزة عن أغلب الألعاب المنصات، وهي تستاهل الشراء بدون شك. لحظة، باقي نسخة الأركيد لازم نتكلم عنها. لحظة انا عندي اياها. والله؟ اي الحين بجيبها. حصلتها. هنشغلها. كيف تشغل؟ هاي الكاميرا أخي. انت شو تسوي؟ يا أخي هذا براجع اللعبة. شو بالك أنت؟ شو انت غبي؟ ما تشوف هذا البورد كبره؟ وناهيك انه بورد نادر ويمكن تكسره. قيمته فوق $1500. اوف، بس لازم نراجع اللعبة. لحظة عندي فكرة. في شخص
ممكن يساعدنا في الشيء هذا. ودي على يوم اسوي مراجعة عن لعبة الاركيد على الموبايل، بس مشكلة احس ستارك شادو رد عليه ولا لا؟ بعدين يا نوستالجيك تكفى، بعدين خلنا العب اللعبة هذه بعدين اتفضلك. وبعدين يا نوستالجيك شادو رد عليه، اصبر شوي. صراحة الواحد صار ما له خلق يلعب اركيدات، مو ما له خلق يلعب اركيدات، ما له خلق يصلح اركيدات، فواحد يلعبها بالتليفون وايد اسهل يعني. نوستالجيك شادو يا نوستالجيك شادو ارد عليك، خلنا ارد عليك. شنو تبي؟ هلا سالم، امرني يا فاري حبيبي. بخير الله يسلمك، الحمد لله تمام، الامور طيبة كلها. لا بناتي كانوا يلعبون بالتليفون، هي عشان كذي ما ردت. بناتي كانوا يلعبون بالتليفون. هي امرني. تبي مايكل جاكسون؟ شلون تبي مايكل جاكسون؟ الاركيد مون ووكر قصدك؟ اي تفضل امرني. انزين حاضر ولا يهمك، بس تبي اسوي مراجعة عن مون ووكر بس ان شاء الله تم، ولا يهمك ان شاء الله. الحين اراجع لك مون ووكر وادز لك اياه. ما شلون براجع لك مون ووكر. خلاص يعطيك العافية، السلام عليكم. اوكي، فاصل قصير والحين بننتقل لقناة ستيج 1. السلام عليكم، يعطيكم العافية متابعين نوستالجيك شادو، معاكم اخوكم مبارك من قناة ستيج 1. اليوم رجعنا لكم في مراجعة لعبة مون ووكر على الاركيد. طبعا في اختلاف كلي عن نسخة سيجا جينيسيس ونسخة الاركيد. نسخة سيجا جينيسيس تعتبر لعبة بلاتفورم، لكن نسخة الاركيد تعتبر لعبة خلينا نقول ايسومتريك ران جان او بيت اب. نسخة الاركيد بالنسبة لي هي الافضل طبعا، لان 3 لاعبين. نسخة السيجا جينيسيس لاعب واحد بلاتفورم وتنقذ اطفال، فيها شبهة من مايكل جاكسون، يعني هو بروحه عليه شبهة كانت ايام قبل. فنسخة المون ووكر على الاركيد فيها شغلة حلوة، صحيح تنقذ اطفال فيها، لكن بنفس الوقت في شال اذا نغذته راح يخليك آلي، ما ادري شلون. عموما اللعبة هذه تعتبر لعبة صعبة حيل، مو سهلة. اكيد اكثر العاب الاركيد كانت صعبة في ذاك الوقت، والسبب شنو؟ انك تخسر فلوس، تحط كوينز، كل ما حطيت كوينز كل ما ربحت الشركة اللي قدامك او مثل شركة سيجا، فكانوا يخلون الالعاب حيل صعبة، خصوصا ان انت تتحكم في الصعوبة طبعا في البورد نفسه. فعشان كذي اللعبة هذه كانت اكثر الاركيدات يخلونها صعبة، لان يدرون الناس كلها راح تلعبها، لان اسم مايكل جاكسون موجود فيها، فهذا كان كافي. مو بس هذا، حتى الحين راح اوريكم السايد ارت اللي موجود على الجنب هني، وراح تشوفون شنو اقصد، لان كانت اللعبه شكلها حلو في ذاك الوقت، فالناس على طول تروح تطمر هني وتلعب اللعبه. اللعبه هذه صعبه، ما فيها سهوله، يمكن اكيد اصعب من نسخه سيجا جينيسيس. في اختلاف، يعني في مثلا سيجا جينيسيس لما يرقص مايكل جاكسون تنقص طاقته، لكن هني لا، ما تنقص طاقته. خلينا نقول هني ممشينها على اساس انه شوي اللعبه تصير سهالات، بس لا الامانه هي مو سهله. نسخه الاركيد مطورين النسخه هذه او نسخه سيجا جينيسيس، مو سيجا جينيسيس عفوا، سيجا مون ووكر على الاركيد يختلفون عن نسخه سيجا جينيسيس. يعني مطورين اللي موجودين اللي سووا نسخه سيجا جينيسيس يختلفون اختلاف كلي عن نسخه الاركيد، ما لهم علاقه ببعض. عشان كذي شفنا اللعبتين كل واحده راحت جهه، وهذا شيء صراحه يحسب للالعاب قبل، لان قبل كانت لما تنزل لعبه مثلا على سبيل المثال، لما تنزل لعبه على سيجا جينيسيس عكس لعبه سوبر، تنزل لعبه سوبر نينتندو على سبيل المثال، لعبه كاسلفينيا سوبر كاسلفينيا على السوبر نينتندو تختلف اختلاف كلي عن نسخه كاسلفينيا اللي موجوده على سيجا جينيسيس. هم سلاحف النينجا تختلف من النسختين، فهذا كان شيء حلو. الحين ريزيدنت ايفل نزلت على الاكس بوكس، هي نفسها تنزل على البلاي ستيشن 4، وهي اذا نزلت طبعا نينتندو سويتش نفس النسخه، ما في اختلاف كلي. شنو الاختلاف؟ يمكن لبس، هذا بعد ما اعتبر اختلاف للامانه. فقبل كان في تحدي حتى بين الشركات، حتى بين مثلا سيجا تقول لما تنزلون لعبه عندي لا نبي لعبه تختلف عن نينتندو، ولا لعبه تختلف عن اس ان كي، ولا لعبه تختلف، يعني هي نفس الاسم لكن لعبه تختلف. فهذا الشيء قبل يحسب لهم. الامانه نسخه مون ووكر هي تعتبر شوي نسخه نادره الاركيد، ما ادري صارت نادره مع انها موجوده في كثره قبل. ممكن عشان
يعني الحين الطلب صار زاد عليها من بعد وفاة مايكل جاكسون. الناس كلها تبي أي شيء متعلق في مايكل جاكسون، عشان كذي صارت الأسعار صارت وايد عالية. حتى نسخة السيجا جينيسيس على يوم من الأيام قبل، يعني خلينا نقول قبل كم سنة، كانت النسخة على 15 و20 دولار. الحين بالكرتون معناتها يمكن فوق 98. نسخة الأركيد قبل على 40 دينار، مو 40 دينار عفوا 40 دولار نسخة البورد. الحين البورد واصل 400-500 دولار. شنو السبب؟ الله أعلم. مثل ما قلت يمكن عشان مايكل جاكسون مات فالأسعار كلها زادت. هو مات عاد من زمان يعني، مو توه ميت. بس عموما الناس دائما لما يموت الشخص يدورون الأشياء وراه، فعشان كذي صارت النسخة هذه شوي نادرة ونسخة مطلوبة. وما عشان كذي مطلوبة، عشان اللعبة حلوة. خلينا نجربها الحين. أنا راح أجربها بيد واحدة للأمانة، لأن أنا نسيت في شغلات. أنا الحين أدري نوستالجيك شادو أو سالم راح يعصب علي إنه مو موجودة الأغراض وياي مالت التصوير، لكن خليني أقول لك شغلة يا سالم، ترى اللعبة حيل حلوة وأنت مجربها الحين. شوفوا الحين أنا بحاول أنقذ أول شاذي موجود هني. عفوا التصوير ترى الله بالخير. خلينا نجرب الرقصة. أنا ما راح أقول أقطع مقطع وأحط لكم مقطع اللعب، لا راح نشوف اللعب كذي يعني على قولتهم لايف. وين أنا قاعد ألعب بيد واحدة فعادي. هذه أول بنت نغذناها. وين الشاذي؟ في شاذي هني، أنا متأكد إنه في كاو. شوف الحين بس أخذه صار آلي. عاد تعدل الكاميرا تكفين يعني مو وقته. فشوفوا صار آلي الحين. السايد ارت هني توقيع مايكل جاكسون. هذا طبعا مو توقيع اصلي يعني، يحطون لزقات. لو توقيع اصلي اتوقع الجهاز بيصير وايد غالي. وهذا السايد ارت مال لعبة مون ووكر نسخة الاركيد. يعتبر والله صراحة حلو. وهذا الماركي اللي يسمونه الماركي اللي نحطه هني. وهني التعليمات. بس انا شلت القزازه اساس بحط لي واحده ثانيه افضل. ان شاء الله راح احطها. وهني التعليمات كلها بعد موجوده التعليمات هني. وهذا السي بانر او الكنترول بانر للعبه. طبعا 3 شخصيات هما. اعتقد الشخصيه البيضة، في شخصيه حمراء، وفي شخصيه هذا ما اشتغل ما ليش. راح اعدلها. شكرا يا سالم اني خليتني اجرب اللعبه عشان اعدل النسخه هذه. خلينا نشوف يصير ما يصير. عموما هذه نسخه مون ووكر الاركيد. اتمنى المراجعه هذه البسيطه عن الجهاز هذا عجبتكم، ويعطيكم العافيه ومع السلامه. المهم خلنا نرد نلعب نسخة الجينيسيس دامها تدعم لاعبين. فكرة حلوة. لحظة، وين الكنترول الثاني؟ معقولة ما عندك كنترول ثاني؟ يمكن يكون داخل. لحظة شوي. امسك. أظني حطيته اللي داخل. ها؟ نوستالجيك هايد. احس كذا الحين داخلي تتحكم. ما بشرب. واخيرا طلعت في سطح حسابي وما خلصته.
تبى الكتاب الثاني؟ جاينا في الموت الثاني. انت منو؟ من وين طلعت؟ ليش شي كأنك غرشة فلفل اخضر؟ ضربنا له بالغرام يا ويل الثانية. تسوي نفسك ظريف بعد؟ وشو اللي حاطنه على راسك؟ تقول كعد كنتاكي مجلوب. وين نستلجك شادو؟ ما نستلجك شادو، شيء نستلجك هايد. والحين اصفي حسابي معك مرة ثانية. المرة الثانية؟ لحظة، هذا انت اللي حاولت تختالي؟ لا بسويك رئيس، طلعك يا بختالك. والحين اراويك. هريس ها؟ الحين انا بهرسك. ما يبالك الا حل واحد. والله نفس ما قالوا، نقص نص طاقتك. المهم تستاهل يا غرشة ديو اخضر. شو استوى؟ حكومة؟ وين راح حكومة؟